السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يسلمك، عم انت صاحب موكب صح؟ والله أنا ويا هالوادم هاي كلنا إن شاء الله خدام لأبا عبد الله الحسين. الله يوفقكم إن شاء الله. اللهم الله لكم الأجر. زين عمي، شنو اللي تستفاده من هذا الموكب وهذا التعب وهذا الحار؟ هذه مو مناسبة سهلة ولا ممكن أنه تصير بأي مجتمع من المجتمعات. هذه لعظمة أبا عبد الله الحسين ولمصاب أبا عبد الله الحسين ولمكانته الكبيرة عند الله سبحانه وتعالى ولتضحياته اللي قدمها، حتى الطفل الرضيع قدمه قربان لله سبحانه وتعالى في سبيل نصرة الدين. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم هاي النعمة اللي من بها علينا، وإن شاء الله تستمر وتزداد سنة عن سنة، لأنه الحمد لله والشكر الوادم متعاطفة بشكل غير طبيعي. صح. ومو ما حد ناخيها، هي من كيفها. تسخير إلهي هذا. تسخير إلهي. فإن شاء الله إن شاء الله الكل مأجورين، والكل إن شاء الله ثابتين على ولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وأهل بيته إن شاء الله الكرام، وإن شاء الله إن شاء الله يحفظ الزوار ويوديهم يؤدون مناسك الزيارة ويرجعون لأهاليتهم سالمين غانمين بحق لا إله إلا الله. زين عمي، ولو أنا قاطعك إن شاء الله وقاطع خير الله يسلمك. زين شنو طبخكم هنا، شنو توزعون؟ والله شنو اللي تمر ببالك بتلقاه موجود. والنعم منكم. شنو اللي تلقاه؟ والنعم. زين عمي، أنا أريد منك نصيحة. ايش تنصح هاي الشباب اللي جاي تطلع ورا الشاشات تقول انه الديوانيه تعبانة وماكو خدمات وننام بالشارع، ايش تنصح هاي الشباب؟ اكو وادم هاي الشباب انا ما اعتمد على حكيها. نعم. لانه الشباب تريد اول ما يجي قال لك عندك نارجيله؟ صح صحيح. اول ما يطب قال لك عندك انترنت؟ صح. ما جاي زاير، جاي صح. كانما سياحة. صح. فالمفروض بهم هذول الشباب يتعظون، يتعلمون من الناس الاكبر منهم شلون يتصرف بالشارع، شلون يتصرف ويا خادم الموكب، شلون يتصرف ويا خادم البيت، شلون يتصرف ويا الزاير اللي بالشارع، حتى يستثاب هو. بالضبط، يعني تعبه ما يروح. تعبه ما يروح. صح. اما اذا يجي ويتشرط على الخادم الموكب ويتشرط على ابو البيت، هذا ما جاي زاير. صح. هذا جاي مجرد ما هناك يريد يخلص وقت. صح صح. فيفترض بهم الشباب هذول، وان شاء الله الله سبحانه وتعالى يهديهم الطريق الصحيح. امين يا رب. وان شاء الله ماجورين الجميع. ماجورين ان شاء الله، يا رب يوفقكم ورحم الله والديكم، ماجورين ان شاء الله، هذا تعبكم ما يروح. ممنون منك حبيبي، الله يخليك. عمي شكرا جزيلا. الله يحفظك.